السلام عليكم. هذه هي الكاطو اللي غادي تفرح لك وليداتك وتحمر لك وجهك مع ضيافك. شوفوا معايا ما شاء الله معلكه بالشوكولا. خليكم معايا حتى تشوفوا الطريقة والمقادير ما شاء الله. شوفوا معايا رائعة. نخليكم المقادير والطريقة. هنا خديت انا درتها في الخلاط، يمكن لكم ديروها بالطراب اليدوي او بال batteur او اللي عندكم توفر. انا في الخلاط هنا درت جوج بيضات، خلاط الكهربائي، درت جوج بيضات، كأس مع مرش من السكر، حبيبات، كأس الا ربع من الزيت نباتيه، كأس من الحليب، قبصة ملح، واحد sachet ديال ال vanille، جوج ساشيات ديال الكاكاو المر، نضرب هذا الخليط. يمكن لكم تضربوه غير بالطراب اليدوي. انا باش نربح الوقت درت هذا الخلاط الكهربائي. نضرب هذا الخليط كيتجانس مع بعضه من كاكاو، سكر، بيض، زيت. كتشوفوا معايا غادي نخويها في البول. هنا غادي نزيد واحد ربع كاس ديال الماء ساخن، كيخليها تجي خفيفة، كيزيدوا يذوبوا دوك. هنا عندي كاس ديال الطحين، عندي جوج كيسان، غادي ندير كاس وكاس شوية بشوية، نخلط خلاط اليدوي. نزيد الكاس الثاني، ندير جوج ساشيات ديال الخمارة الحلوة، جوج غنغربلهم. باش ما يبقاوش دوك الحبيبات. فما شاء الله صدقوني كتجي اسفنجيه. هذا ال moule عندي رانا دايرة فيه جوج ديال الكاطوات راه عندي بالقناة. هنا كان في العود فاش ندير الطحين كندير الكاكاو المر باش ما تجيش بيضة من التحت. انا دهنته بالزبده وكنسوبودري عليه هاد الكاكاو. عوض الطحين كندير الكاكاو. غادي نصب الخليط، نحاول نهز يدي شوية. كنضرب شوية هذيك الطاوه مع. طاولة العمل، وندخلها الفران على 170 درجه. كنشعل الفران، عندي كهربائي بالمروحه، كنشعل الفران من التحت حتى تطلع، عاد كنشعل الفوق. الكيكه راه خرجتها. هنا غادي ندير الكريمة، 2 كيسان ديال الحليب، هنا عندي crème pâtissière 3 المعالق، هنا 3 المعالق السكر، plutôt 3 المعالق ديال السكر حسب الذوق، لان الكاكاو غندير هنا الكاكاو معاها ضروري ما نديرو السكر. كتشوفوا هنا غندير 2 ساشيات ديال الكاكاو المر. هاد الكريمة كتجي رائعة وكتخلي الكاطو هشيشه بلا ما نسقيوها. عندي ال crème pâtissière، ندير 3 المعالق les cuillères à soupe، 3 المعالق عامرين كتشوفوا. كنغربلها باش نتفاداو كاع دوك الحبيبات. 3 المعالق كبار. نحرك الخليط مزيان بال fouet حتى ما يبقاوش دوك تيتجانس كاع المكونات، تتجانس ما يبقاوش حبيبات ديال الكاكاو ولا ديال crème pâtissière. عاد نعملهم فوق النار على نار مهيله حتى يرجع داك الخليط épaisse. هو فوق النار وحنا كنحركو. فما شاء الله الكيكه جات رائعة في هذا ال moule هذا. هذاك ماشي حراق، راه غير القشرة ديال الكاكاو. بغيتو تخليوها بغيتو تحيدوها ماشي مشكل. زولتها، شوفوا معايا كي كتجي هاد الكيكه اسفنجيه وخفيفة. شوفوا معايا كتجي روعه، عمروها باش ما بغيتو. هذيك الحفرة ديال داك ال moule عجيب. عندي هاد ال moule كيعجبني ندير فيه les cakes اللي غادي نعمر. هنا راه وجدات الكريمة، شوفوا معايا بقى سخونة. غادي نزيد فيها واحد قطع ديال الشوكولا اللي عندكم، واحد 2 3 ديال القطع باش كيعطيها المذاق ديال الشوكولا. وهي سخونة هذيك الكريمة كنحرك حتى يذوب داك الشوكولا. صافي نصبوه سخون فوق الكيك. نعمر بيه ديك الحفرة، صدقوني كيعطيها واحد الهشاشه رائعة رائعة. كنحاول نوزع هذاك الخليط فوق الكيك. كنقدمو الفوق غير ب spatule. اذا عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتراك. وشكرا فضلا وليس امرا، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. شكرا لكم كثير، كلمة شكر قليله بحقكم. هنا غنزيد واحد خليت واحد شوية من هذاك الشوكولا، هاد الكريمة خليت شوية، درت به واحد الخطوط كتشوفوا. بغيتو تخليوها غير هكذاك خليوها، انا صايبتها بهذاك ال cure-dent. كتجي رائعة، راه باقا ما برداتش، ملي كتبرد راه كتجي ما شاء الله. بارطاجيو مع الحباب والصحاب، لان كيكة تستاهل partage وتستاهل كل شيء. نتمنى تعجبكم وزينوها باش ما عجبكم من الفوق، لوز effilé، كركاع، noix de coco، pistache، اللي عندكم توفر بالبيت ماشي مشكل. انا عندي شوية اللوز effilé درتهم من الجناب ودرت واحد شوفوا معايا ما شاء الله. ملي دخلتها تبرد يا سلام. انا درت هذاك الكركاع، درت شوية اللوز effilé، هذا اختياري، الا بغيتو ديروه ما بغيتوش ديروه ما ديروهش. هذا الشكل النهائي ما شاء الله، شوفوا معايا روعه. هنا غنقسمها معكم باش تشوفوا، واخا باقا سخونة راه ملي بردات الشكل الثاني ملي بردات. هنا انا قسمتها معكم وهي سخونة، شوفوا معايا معلكه ولا اروع. شوفوا معايا ما شاء الله، كتعجب الوليدات، بالاخص الشوكولا، الشوكولا كتعجب الكبار والصغار. شوفوا معايا هنا راه باقا سخونة، الكريمة سخونة. نتمنى يعجبكم الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله. شكرا لكم، شكرا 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 على للجميع. مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله. وهي رائعة. Bye bye. Thank you.